اسمع، ضع ما تشاء فإنك ملاقيه. هذه قاعدة جميلة. من فرج عن مسلم كربة فرج الله عنه كربة من كربات يوم القيامة، ومن ستر مسلما ستره الله في الدنيا وفي الآخرة. ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. ومن كان في حاجة أخيه كان الله في حاجته، والله في عون العبد ما كان العبد في عون أخيه. ويقول ابن مسعود: من أطعم لله أطعمه الله، ومن سقى لله سقاه الله، ومن عفى لله عفى الله عنه. أنا أرجوك لا تحزن إذا شفت شخص أساء الأدب إليك، أرجوك فقط ابتسم، لأن الله عز وجل سيجازيه. عامل الناس كما تحب أن يعاملك الله فقط.